السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنتكلم في الموضوع اللي احنا بنطرحه الآن على تطبيقات الانتجريشنز. ما هي تطبيقات الانتجريشن؟ موضوع تطبيقات الانتجريشن اللي هي ازاي تقدر تحسب الاريا والسي جي. ده الموضوع الاولاني. الموضوع الثاني ازاي تقدر تحسب الانيرشيا للاشكال المختلفة، سواء الانيرشيا اي اكس اي واي او اي اكس واي، وازاي تقدر بعد كده تحسب البولر الاي بولر، وازاي تقدر تحسب تقدر ترسم مور سيركل اللي هي بالنسبة للاي اكس والاي واي والاشكال المتعددة. الاول بس بنبتدي بمشيئة الله بموضوع الديفينيشن. هي موضوعات حضراتك يعني عارفينها، لكن هي مجرد نوع من التذكير. فبنقول الاريا اللي هي area enclosed by boundary line، محصورة بباوندري، بحد. المساحة المحصورة بحد دي هي بتساوي المجموع السميشن بتاع الاريات المختلفة المكونة لهذا الحد. فلو تصورنا ان الاريا عبارة عن مكونة من 5 اريات individual منفردة، فان الاريا توتال بتساوي السميشن لكل اريا من اي بتساوي 1 لاي بتساوي 5. سميشن كلمة سم يعني اي 1 زائد اي 2 زائد اي 3 زائد 4. كلمة اي 1 اللي هو البداية، اول اريا اسمها 1 واخر اريا اسمها 5. طيب، السنتر اوف جرافيتي is a point at which a resultant of all elementary areas passes. في تماثل بين الفورسز وموضوع الاريا. فلو حضراتكم شايفين ان عندي مجموعة من الفورسز، عشان كده هم حاطينه في جزء تابع للستاتيكس. لو عندنا مجموعة من القوى F1 F2 F3 F4، عشان اقدر ان انا اجيب الريزلتنت بتاعتكم كنت بعمل ايه؟ باخد نقطة اعتباطية على محور اخر، يعني القوة دي رئيسية non concurrent forces. بتصور ان في محور بره، ومسافة المحور للقوة الاولانية x1 وللقوة التانية x2، القوة التالتة x3 x4. باخد الريزلتنت الاول، بقول الريزلتنت المحصلة بتساوي f1 وf2 وf3 وf4. الاكس بار اللي هي بعد المحصلة عن المحور الاعتباطي او الخارجي اللي انا اخترته، بيساوي عزوم القوى المختلفة f1 x1 زائد f2 x2 زائد f3 x3 زائد f4 x4، مقسومة على الار اللي هو السميشن بتاع f1 f2 f3 f4. التطبيق ده كنا بنعمله في حالة الفورسز، وكذلك الامر بقدر اطبقه في حالة الاريا. فالاريات دي مشابهة للقوة ولها عزوم مشابه لعزوم القوة. عشان كده السي جي لما بيجي يحسبه بيقول له فيرست مومنت اوف اريا. فكأن انت بتجيب الفيرست مومنت اوف اريا، يعني بتجيب المومنت بتاع الاريا. طب السكند مومنت اوف اريا، السكند مومنت اوف اريا بتقول ايه اكس تربيع. فكأن انت بدل ما بتضرب في اكس بتربع الاكس، بدل ما بتضرب في الواي بتربع الواي، فسموه سكند مومنت اوف انرجي. يبقى برضه نفس القصة. لو عندنا الاريا دي اللي هي انكلوزد اللي فيها واحد ايه 1 و2 و3 و4، وجبنا محورين خارجيين سمينا واحد اكس وسمينا واحد واي، فمجموعة الاريات دي زي ما اتفقنا السميشن بتاعها بيساوي اريا توتال. لكن كل اريا من دول لها بعد عن الواي اكس. اريا واحد لها بعد اكس واحد، واريا 2 اكس 2، واريا 3 اكس 3، واريا 4 اكس 4. وكذلك الامر بالنسبة لبعدهم عن محور اكس. كل اريا واي واحد واي 2 واي 3 واي 4. اذا اقدر في الحالة دي ان انا احسب في المشابه similarly. لو قارنت بالسيستم فورس، يبقى انا عندي ان الاريا بتساوي السميشن بتاع الاريا الكابيتال اللي هي الاريا بتاعت المساحة كلها، والاكس بار بتساوي ايه 1 اكس 1 زائد ايه 2 اكس 2 زائد ايه 3 اكس 3 زائد ايه 4 اكس 4 على مجموع الاريا. وكل اريا زي ما احنا متفقين لها بعد اكس 1 اكس 2 و3 اكس 3 و 3 واكس 4 و 4. انا جبت الاكس بار، بالتبعية نقدر نجيب الواي بار. ان انت بتضرب A1 Y1 زائد A2 Y2 زائد A3 Y3 زائد A4 Y4، وتقسم على السميشن بتاع الاريا.
يبقى احنا كده خلصنا من الموضوع رقم 2. طيب الموضوع رقم 3، الستاتيكال مومنت اوف or first moment of area. The first moment of area is the product of each element by the normal distance، اللي هو تعريف ال AX وال AY عشان يفرق بين الاتنين. عايز يقول لك ان لما انت تيجي تاخد المسافة، لما تيجي تضرب الفيرست مومنت، لازم تكون البعد ده عمودي على محور القياس، فلازم X يبقى بريمديكولار على Y، والمسافة الواي بتاعتك ما تكونش مسافة مايلة لان هي زي العزوم، فلازم تكون عمودية على الاكس. طيب ده معروف. نمرة 4، moment of inertia or second moment of area. Second moment of area about x is the product of each elementary area by the square of the normal distance to that x. بيقولك برضو خد بالك إن من المسافات العمودية، بس لما تيجي تجيب الانرشيا تضرب في مربع البعد. مربع البعد اللي هو ايه؟ x تربيع. وبالنسبة لمحور واي، الاريا على محور واي يبقى بعدها x تربيع في الاريا، وبالنسبة لمحور x الاريا في y تربيع. طيب السكند مومنت اوف اريا بقينا مربع دلوقتي، فاصبح الجزء بتاعنا ax تربيع يديني سكند مومنت اوف اريا حوالين الواي، وعندي الاي واي تربيع اللي هو السكند مومنت اوف اريا حوالين الاكس. ده معلومات برضه لغايه دلوقتي احنا عارفينها. طيب رقم 5، ايه هو البرودكت of inertia؟ product of an area about two axes in the plane is the sum of the product of each elementary area by its corresponding coordinates referred to the two axes. لما كنت باخد مسافة x للمحور y ومسافة y لمحور x، عشان اجيب حاجة اسمها AXY يبقى لازم اضرب الاريا في المسافة x والمسافة y عشان اجيب ال AXY او البرودكت اوف انرجي. سموها كلمة برودكت يعني ضرب، او XY يعني بتضرب x of y في الاريا، يبقى ده البرودكت اوف انرجي. عندنا مجموعة من الاشكال في جداول: مثلث ومربع مستطيل، بارالوجرام اللي هو متوازي المستطيلات، الترابيزويد الامريكاني يعني يسموه ترابيزويد والانجليزي يسموه ترابيزيوم، والسيركل والاليبس والسيكتور اللي هو جزء من الدايره. كل دول حسبوا لهم ايه المساحه. احنا عندنا المثلث نص قطر، الترابيزيوم هو نص التوب زائد البوتوم في الارتفاع اتش، الدايره باي ار تربيع معروفه، الاليبس اخد دايره بس انا عندي في الاليبس عندي ميجور وماينور، الميجور A والماينور B. في الرسمة دي الميجور في اتجاه محور X والماينور في اتجاه محور B. يعني الإليبس في محور X والسنتر بتاعه عند X 00، بس ممكن الإليبس ده يكون مقلوب، وفي الحالة دي يبقى المحور الأكبر في اتجاه الرأسي والمحور العمودي عليه اللي هو الماينور في اتجاه الأفقي. السيكتور ده جزء من دايرة وبيساوي نص ار تربيع ثيتا. فطبعا لما تكون الزاويه ثيتا المحصوره بين الاثنين بتساوي 2 باي، تحولنا الى وضع الدايره بقت النص ار تربيع في باي في 2 باي. الدايره بتبقى 2 باي، الثيتا بتبقى 2 باي، فيبقى نص ار تربيع في 2 باي بقت باي ار تربيع اللي هي الايه المثال المعروف اللي هو باي ار تربيع اللي هو زي ما حضراتكم شايفين. لو نص دايرة هتبقى الثيتا دي بتساوي 180 درجة، 180 على 360 في 2 باي يساوي باي، يبقى باي ار تربيع على 2 وهكذا. هنمشي بسرعة بالنسبة للحاجات المعروفة عشان حضراتكم عارفين. دلوقتي انت عشان تجيب مساحة المثلث بالتكامل، فبترسم المثلث ده اللي هو هنتصور ان هو مثلث 90 درجة اكس وواي، بس لازم تحدد العلاقات بتاعة الواي. فعندك مثلا الجزء ده الاكس بيساوي بي، البعد البيز بي والهايت اتش.
الخط المائل ده واي بيساوي اتش اكس على بي. نفتكر ان معادلة الخط المائل واي بتساوي ام اكس زائد الجزء المتقاطع، بس احنا ما عندناش جزء متقاطع. الميل هنا بيساوي ايه؟ الاتش على البي ضرب الاكس. لما باجي اخد ستريب باخدها يا اما افقيه يا اما راسيه. اذا خدت الستريب الافقيه دي فهي بتبعد مسافه اكس عن محور الواي. تمام. طب اذا كان المثلث ده 90 درجه والبيز بتاعته بي، يبقى الجزء المتبقي من الشريحه هو بي ناقص الاكس. اما الجزء ده دي واي، وبالتالي مساحه الشريحه دي اللي احنا بنسميها دي ايه انفينيتيزمال، يعني شريحه صغيره، بتساوي بي ناقص اكس ضرب دي واي، بعدها من هنا واي. طب انا دلوقتي عايز اعمل انتجريشن، اجيب المساحه بتاعت الستريب للمثلث ده كله. عندي مشكله ان انا بكامل من واي صفر لواي بتساوي اتش. عندي الاكس ده انا عايز الغي كلمه اكس، فازاي اقدر الغي كلمه الاكس؟ بسيطه، ان انا عندي معادله المستقيم واي بتساوي اتش على بي في اكس، اروح مستعملها واجيب الترم بتاع الاكس على جنب، يبقى بي واي على الاتش. يبقى انا الدي ايه بتاعتي اللي هي بي ناقص الاكس في الدي واي، استبدل كل اكس ببي واي على اتش، فكاني بقول بي ناقص بي واي على الاتش دي واي، اطلع البي بره، بقت واحد ناقص واي على اتش في الدي واي. طب انا دلوقتي عايز اجيب المساحه، اعمل ايه؟ اعمل انتجريشن، تجميع، اللي هو زمان سميشن. مجموعه الستريبات دي المتوازيه بتمشي من تحت لفوق، كأن انت جايب مجموعه من الستريبات، ستريب 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4، فاستبدلوا كلمه سميشن بالايه؟ بالانتجريشن. وقال لك طب ناخد البدايه والنهايه. البدايه بتاعتي من تحت فالواي بتاع الصفر، والنهايه بتاعتي فوق واي بيساوي اتش. يبقى انا دلوقتي بعد ما عملت الحركه دي اروح مدخل في الانتجريشن، بقينا واحد ناقص واي على اتش دي واي. جميل. الدي واي بتخش جوه الانتجريشن بتاعها واي. طب والواي دي واي على اتش، الانتجريشن بتاع الواي واي تربيع على 2، بس بتيجي في الواي بتعوض من صفر الاتش، وكذلك بالنسبه للواي تربيع عوض من 0 الاتش. يبقى كأن الاريا هنا بعد التكامل بقت كابيتال ايه اللي هي مساحه المثلث بتساوي بي في اتش. الاتش هنا لما تيجي تعوض بيقول لك اتش الواي بيساوي اتش ناقص القيمه عند الزيرو، فلازم تحط اتش ناقص الزيرو، بعدين في علامه ماينس، تقول واحد على اتش، وفي 2 كمان مش داخله معانا في التكامل، بس عندي واي تربيع. الاول هتفتح قوس تقول كل واي تربيع تبتدي ب اتش الابر ناقص اللور، فهتقول اتش تربيع ناقص الزيرو. ساعات الموضوع ده مهم لانه في بعض حاجات في الساين والكوساين بيبقى فيها تريكات كده، ايه ممكن تبقى ماينس بلس، ممكن تغير لك شكل المسألة. بقينا اتش ناقص اتش تربيع على 2 اتش طارت مع الاتش، تمام، بقت اتش ناقص اتش على 2، فكأنها هي بيقول لك بقت اتش على 2 في البي، طلعت لنا الفورمة اللي هي بتاعت مساحة المثلث بيساوي نص بي في الاتش. طب واحد تاني قال لك لا انا مش عايز اخد ستريب بالاكس، هعمل ستريب بالواي. وبعدين الفكرة التكنيك بتاع الستريب بتاعت الاكس والواي هو اللي انت هتستعمله في عشان تجيب الاكس بار والواي بار، لان انت كل مرة بتحسب بيها بتضطر تاخد الستريب، بس لما بتجيب الايه في الاكس بتاخد الستريب دي تعمل الانتجريشن بتاع دي ايه بس بتضرب في الاكس عشان تجيب الفيرست مومنت اوف اريا حوالين الواي، وبتضرب في الواي عشان تجيب حوالين الاكس. لكن بالنسبه للاريا انت ممكن تحسبها بستريب مره واحده على اساس ان هي طالما جابت لك النتيجه المعروفه خلاص. لكن احنا بنعرف ازاي نتعامل بالاثنين. لما باخد الستريب دي العرض بتاعها دي اكس والارتفاع واي وبعدها اكس زي ما اتفقنا، وده محور اكس ومحور واي، وقلنا ان المعادله الواي الخط المائل هو بيساوي اتش على بي في الاكس. طب انا محتاج مين دلوقتي؟ انا بمشي الشريحه على مدار الاكس، يبقى انا مش محتاج ايه الواي، ما هيخش يعمل لي لخبطه في الانتجريشن، فلازم اعوض عليه بقيمه الاكس. زي ما اتفقنا ان انا بجيب له معامل اللي هو اكس بيساوي بي واي ناقص سوري الواي بيساوي اتش على بي. انا دلوقتي مش عايز الواي
لان انا بكامل كده، فالمعادله بتاعت الواي هي اتش على بي في الاكس. طيب دلوقتي عندي دي اكس في الواي اهي انتجريشن، بمشي منين لفين؟ بمشي من الزيرو للبي، وبالتالي بعمل انتجريشن من الواي دي اكس بيساوي من زيرو لبي اتش على بي في اكس دي اكس، بطلع الاتش على البي بره لان هما دول ثوابت. اصبح الانتجريشن بتاعي من صفر لبي لاكس دي اكس، تكامل بتاع الاكس دي اكس هو اكس تربيع على 2 من زيرو لبي، فكاني بقول اتش على 2 بي طلعتهم بره، واجيب بي تربيع ناقص الصفر، فبقينا اتش بي تربيع على 2 بي، بس البي طارت مع التربيعة فبقت نص بي اتش، ودي نفس النتيجة اللي حصلنا عليها في الموضوع الأولاني. نستكمل إن شاء الله إزاي نقدر نجيب الإكس بار والواي بار بتاع المثلث في المرة الجاية. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.